جود يلا سير. الحب أو التعلق بهذه الرياضة ماشي شي حاجة كتشرح. في الأول كلنا بدينا نترينيو حيت بغينا نتبدلو نصحاحو باش نتميزو على كاع الناس. حتى لقينا راسنا كل نهار كنجيو ما قادرينش نحبسو. فواحد القنت في العالم سميتو المغرب، وفحال اغلب القنوات في العالم في القرن ال21 الصحه ديال بنادم كلها تقبل بيان، وقضينا على المجاعات والاوبئه، طولنا في العمر الانسان ووفرنا كاع وسائل الراحه. ولكن راه هاد الرفاهيه اللي خلقنا ولات لعبه ضدنا. الكوليسترول والسكر والطونسيون كل نهار مسابقين شكون غيطلع اكثر، ولينا غير مريحين وتنخشيو في وجهنا حتى حد ما بقى بغى يتحرك. وعلاش غيتحرك؟ كاين كلشي قريب. بغيتي القص يجيك حتى للدار، بغيتي تخرج تهود مع صحابك علاش ما تحتاجش، كاين الواتساب ديسكورد. بغيتي تقرا فتح زوما صاحبي غتلقى الاستاذ ديالك تيشوف فيك تما. حتى الطبيعه على توحشها دخل غا لجوجل تلقى التصاور ديال اجمل وابدع المناظر غير بركه وحده. فتحوا وثائقي حطكوا السافانا الافريقيه مع النموره والسبوعه، هادشي كامل بلا ما تفوت العتبه ديال داركم. الا فتيان انت في طوموبيل طاكسي طوبيس موتور تران بيكالا، شكون باقي تيتمشى صاحبي؟ حتى من الدراري الصغار اللي كانوا تيلعبوا حابه غمايضه وتيجمعوا البيره مستفين دابا شادين التليفونات تيلعبوا فري فاير وتيرغبوا باهم يشري لهم السكين جديد. حتى من الماكله ديالنا صاحبي المرقه الخبز السفنج الملوي الشيوات اللي تيعجبونا كاملين والكينا كاملين. شكون تيفكر يدير شي رياضه ولا يدخل لشي صال غا سيدي ومولاي. حتى من الشباب الصالح اللي تيتجمعوا يلعبوا كره لحد بالعشيه ضرباتهم حتى هما الموجه ديال التشرميل والبليه، ولا عندهم اللي تيكميو يسكروا ويفرع في صحته اكثر هو الواعر والراجل. في وسط هادشي كامل الا ركزتي في الظلال والقناه غادي تقدر تشوفهم مخبين على مرأة من الجميع في بلايص فين حتى حد ما كيشوف، فين حتى حد ما باغي يشوف. الشباب اللي لاحوا كاع الصور النمطيه اللي حط عليهم المجتمع وما سينو حتى حد يبني لهم ولا يقادهم، خرجوا للزنقه وتبعوا الشغف ديالهم. غتلقاوهم معلقين في البارات وحانين كيبوسوا الارض في التراكسيون، كيطايفوا مع الجسم ديالهم، كيتسابقوا شكون يوصل لاكثر جسم صحي وقوي، ولا كيتقارضوا شكون غيخرج باحسن لعيبه وغيدير انقى تقليبه. الدراري ديال ستريت ورك اوت ما كاينش مرادف لهادشي اللي كيديروا في الدارجه، ولكن هانيه باش نعرفوا واش هادشي اللي كيديروا قائم على الصح ولا غير تيخربقوا، واش رياضيين ولا غير براه شي حنقزو. فوقاش وفين وعلاش وكيفاش بدا هادشي، وكيفاش بزاف ديال الشباب اللي جاتكم ليه وسخروا جزء كبير من حياتهم لهاد الهوايه والشغف. غنمشيو في واحد الرحله غريبه وعجيبه تقريبا خياليه في الشوارع المغربيه. ما بغيتش تعرف الجواب انت ديال كاع الاسئله اجي معانا، راه عندنا بلاصه خاويه. هذه لا تعلق الاولى كتبك جمع فيها كاع لي زاني الماضي فيها الكوزوز دير فيها كاع لي زاني الماضي اصلا Bluetooth mode. Through the sun rays and Open
Feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Flipping lights in the sky. I'll be السلام عليكم. انا الدراري سميتي رضا، كنمارس رياضه ستريت وركاوت. انا وسله جديده تنتريني رياضه ستريت وركاوت من 2016 تقريبا. المهم هذه الرياضه معروفه في العالم، يلا دخلت المغرب مؤخرا في 2013 ومع 2014. وشو من الاغلبيه كنترينيو حنا مجموعين كتيم، عندنا بارا ديالنا دايرينها مقادينها كنترينيو هنايا مجموعين. المهم بالنسبه للرياضه اللي كنجيو حنا نترينيو في الغابه، على وديت ما كاينينش الصراحه سيبورت ولا ما كاينش الدعم من عند الدوله. على وديت هاد الرياضه ما معروفاش هذه في العالم، ماشي في العالم كاع، نقولوا كاع في المغرب ما فيهاش كاع سيبورت. ما كاينش عندنا البارات البروفيسيونيل، ما كاينينش بزاف د الحوايج. اغلبيه حنا كنقادو بارات، اغلبيه ديال الناس اللي كاينين في المغرب ما كاينش كاع احتراف في هذا الشيء. المهم الدراري هذا صاحبي كيتريني معايا في نفس البارة في ستريت وركاوت، كنترينيو في ستريت جديده. المهم سميتو اسماعيل، وكطراو لنا المهم اغلب الحوايج كيطراو لنا اصابات في اللعبات كيف ما كتشوفوا. المهم شنو هما الاصابات اللي كانوا طراو لك خايبين في ستريت وركاوت؟ وهي بزاف ديال الاصابات، منهم اصابه الكتف والظهر بزاف. اكثر جوج بلايص كيتضربوا هما الظهر والكتف. بالنسبه للسبب ديال هاد الاصابات وهو بصفه عامه حيت ما عندناش مرافق اللي غادي نقدروا نترينيو فيهم. موراها كنبداو نتقاتلوا باش نجيبوا الرمله ولا نجيبوا اي سداري كيف كتشوفوا هنايا عندنا الصوفه. المهم هي كتقدر تكالي علينا شويه الدق، ولكن واخا هكاك راه ديما الضرابي وديما معطوبين. بانت لي ديك النوضه راه ساهله، والله شي ساهله. ديبس غادي ها زي طلع قادلي جبات ديال تعصر. هي عصار. ستريت وركاوت ولا التدريب في الشوارع الا بغينا نعرفوه اكاديميا فهو كاع الانشطه والتمارين الرياضيه اللي كتبني العضلات والقوه ديال الجسم والتحمل، وكتدار في الزنقه والمرافق البسيطه بلا ما تحتاج لصال ولا معدات كبار ومنمقين، وكتعتمد في الاساس على الجسم في حد ذاته. ولكن الرائج واللي كيتستخدم المصطلح ديال ستريت وركاوت باش يوصفه هو الجانب الاستعراضي. الحلقه جي من هذه الرياضه. ملي كتقول ستريت وركاوت كتقول الهاند ستاند، ترابول، بلانش، فري ستايلز، واحد واقف على صباعو، وكاع الحركات البهلوانيه اللي كتدفع الجسم لاقصى الحدود ديالو، وكتتسم بالطابع ديال الحلقه والابهار. كيفاش كيتجمعوا مجموعه ديال الدراري كيتحدوا بعضياتهم، كيتكاتفوا، كيدمجوا الابداع ديال العقل مع المرونه ديال الجسم ديالهم باش يخلقوا حركات مبهره خارجه من هذا العالم، كتخليك تقول واو ما كنتش عارف باللي جسم الانسان ممكن يدير هذه الحركه. سير راهي سير ديالك عاود ديالك سير اخر مره
الا كنتو كتظنوا بلي هادشي متميزه به الغابات المعموره ولا سلاج جديده راكم غالطين. هاد المجموعه ديال الدراري اللي تلاقينا اليوم غير نقطه صغيره وسط بحر كبير. دابا غادي نمشيو للضيفه في نهر بوركراك باب المريسه بالضبط باش غنتلاقاو بالابطال اللي كيجيو من سلا والرباط باش يترينيو تما. لكن دابا غادي نتعرفوا على لعبه واحده اخرى، الكاليستينيكس. اشنا هي الكاليستينيكس؟ الكاليستينيكس والستريت وركاوت هما وجهان لنفس العمله. الا كان ستريت وركاوت اللي شفنا اليوم تيركز على الحركات الاستعراضيه والخفه والفرجه، فالكاليستينيكس ما كيهتمش بهادو بزاف ولكن كيركز على البناء ديال الجسم القوي والمثالي. ولكن كما قلنا من قبل لا ما نبقى نصدعلكم براسكم، انا غير راوي. يجي نسولوا الابطال القصه ديالنا هما اللي عندهم الجواب. نحاولوا نضربوا 5 سيريات ديال المسقلات، كل سيريه فيها 10. شنو مراقي نضربوا؟ نحاولوا نضربوا الكولات، نضربوا وايد، نضربوا كلوز، نشدوا ولا كان شي برا ديال الامر نضربوا فيها الامر هكا. ونسالوا في استراليا كولات. مزيان. عندك 1 2 3 4 مسقلات فيها 5 6 هي راه وصافي. السلام عليكم الدراري، معكم صهيب كندير رياضه كاليستينيكس مده ديال شحال. بغيت نقول لكم الفرق ما بين كاليستينيكس وستريت ورك اوت. الاصل ديال ستريت ورك اوت راه هو الكاليستينيكس. علاش؟ حيت ضروري يكون عندك البيزكس، تكون عندك واحد لافورس واحد شويه باش تقدر دير واحد البلونش. ما يمكنش تجي دير بلونش وانت ما عمرك درتي شي حاجه. ضروري تشد شويه بولاب، شويه ديال الديبس، تعلم شي لعبه شحال هكا اللي غادي يعاونوك باش تربي شويه د لافورس في كتافك في يديك باش تقدر دير لعبه ديال ستريت. وكاضافه بالنسبه للكاليستينيكس تقدر الانسان يبني بها الكور ديالو، يعني ماشي الانسان ضروري خصو صاله رياضيه فيها الاوزان الثقيله الى اخره باش انه يكون عنده واحد لافورس ولا واحد لافورم فيزيك معينه. ولكن غير بالكاليستينيكس تقدر انك تبني العضلات ديالك يكونوا عضلات متناسقه، غير تحافظ يعني تحاول تحافظ على النظام الغذائي يكون مزيان. وتبارك الله راه كاينين بزاف ديال لي موفمون. والحاجه الزوينه في الكاليستينيكس هي انها غير منتهيه الليميت، يعني تقدر انت من ذاتك تختار عمود. وهادشي اللي كاين ديما ستريت ورك اوت. واش الدراري معكم منظر على راسها كما كتشوفوا كنمارسوا هاد الرياضه ديال ستريت ورك اوت، وان شاء الله كنتمناو تطور هاد الرياضه في المغرب ويديروا كومبيتيسيوات وبزاف ديال الحوايج، وان شاء الله نوصل لهاد الرياضه العالميه تكون ان شاء الله بالنسبه لنا ستريت ورك اوت هي الاولى في العالم كامل. وان شاء الله نعطيو جهدنا باش نوليو حنا هما البروميير في ستريت ورك اوت. يا واش الدراري، معكم الياس من مدينه سهله، ستريت ورك اوت اتليت. المهم الفرق بين الفري ستايل والستاتيك، ستاتيك كتبغي الجهد ولونطرينمون بزاف، ماشي بحال الفري ستايل. الفري ستايل تقدر تتعلم حركه في نهار في يومين دغيا، اما ستاتيك لو بغيتي تتعلم حركه اكزومبل بحال بلونش كتبغي لك عام ولا عامين باش يلاه تكلينها. اما الفري ستايل كتبغي تكون عندك الزعامه والثقه في النفس وما كتخافش. فهمتي؟ اهم حاجه الفري ستايل تكون ما كتخافش باش دير دوك الحركات. السلام عليكم، معكم حمزه بالباشا، اتليت مغربي. المهم الدراري كنقول لكم باللي ستريت ورك اوت في المغرب غادي حد الان في واحد التقدم زوين. شحال هادي كما كنا كنشوفوا شحال هادي ما كانش باركات في المغرب بزاف، مي دابا ولينا كنشوف باركات ولاو كيداروا في المغرب بزاف، وحنايا ساكنين في سلا ودابا داروا واحد البارك قريب لينا في الرباط. المهم هادشي مزيان وهادشي كيشرف بالخير، وحنا ان شاء الله بغينا نوصلوا للعالميه ان شاء الله في هذه الرياضه هذه. والصراحه ما كرهناش بحال هاد لي بارك هادو يكونوا في كاع البلايص، ماشي بالضبط في سلا ولا المدن الكبار، حتى المدن الصغار حتى هما، باش نعطيو فرصه للمواهب اللي فريمون تيستاهلوا التشجيع. نقدروا نقولوا بلي الدراري ديال سلا والرباط كانوا محظوظين بهاد البارك والتجهيزات اللي عندهم اللي عطاتهم فرصه كبيره انهم يبدعوا ويخرجوا الطاقات ديالهم، ولكن ماشي كاع الناس كانوا بنفس الدرجه ديال الحظ. تمارا حي سكيكنا، الا قلبتي مزيان غتلقى واحد البارك تما
تبنى هذه 3 سنين تيبان متعدع ومكرفس شويه، ولكن مع كتبغي تبدا تنتقد فيه كتضربك الحقيقه اللي كتخليك تلوح كاع الانتقادات ديالك في الزبل وتبدلها بالانبهار والاحترام الخالص، وهي ان هذا البارك ما بناتوش الدوله ولا حتى ناس عندهم علاقه بالبني ولا التصميم اصلا، بنوه الدراري ديال المنطقه بعرق كتافهم. الشعار ديال التنميه البشريه تيقول لا تعطيني سمكه بل علمني كيف اصطادوها. هاد الناس تحت ما عطاهم لا سمكه ولا علمهم كيفاش يصيدوها، نحتو رمح من الخشب وجبدوها من الماء بحال رجل الكهف، عياو من الدوران والصفر باش يقدروا يترينيو ويلبيو رغبات جسديه ونفسيه بسيطه ديالهم، وفي عوض ما يطيحوا لاكارد ويحبسوا وينضموا للفرقه ديال البلاد ما فيهاش البلاد ما عطاتناش، ناضوا وبناو داكشي اللي بغاو بيديهم حدا ديورهم. كما قال شي واحد داز في التاريخ الحاجه ام الاختراع. جبد دير ما لا هنا اوي فاك جبد عاود دير سير قريب فيها مزيان هبط ومن وسط رحم المعاناه خرجوا احسن المواهب. المستوى ديال هاد الدراري الرياضي والتقني هارب بزاف على المحيط والبيئه اللي دايره بها، كيتنافسوا بطولات عالميه كبيره. مفارقه غريبه هذه، كيفاش كل ما نقصت الامكانيات وتزاد التحديات اللي ضدهم كل ما تفجروا قوه وابداع. كما قال واحد اخر داز في التاريخ داكشي اللي ما تيقتلكش تيزيدك قوه. كمل ايزي ديال جبد نفس راسك الله راسك يطلع لبرا ما تدوش معاه واش يبغوا الدراري شويه اصلا فريساي كاين تبارك الله هبط لحظه كاين ويلي تبارك الله حيد 540 امون تفوفوا الماط قاعد يا تبارك الله. السلام عليكم الدراري، سميتي حسام الدين، كنسكن في الصخيرات، تنقصر ستريت ورك اوت. هذا عبد العالي. معكم عبد العالي ولد تماره، كنقصر ستريت ورك اوت. اليوم الدراري بغينا ندوي معكم في واحد الموضوع ديال لي بارك ديالنا اللي كنقصروا فيهم. كتلقى واحد في تماره كضرب مسافه، كتلقى واحد في الرباط، فهمتي كل مدينه كتلقى فيها هذيك البارك. وهاد لي بارك هادو ماشي مصاوبين الدوله ولا مصاوبينهم شي ناس اللي تقدر تقول سبونسرز ولا شي حاجه، هاد لي بارك مصاوبينهم حنايا، صايبناهم المال الخاص ديالنا، فهمتي تعاوننا حنا الدراري بيناتنا. شفنا هادشي كاع ما كاين في المغرب بزاف، صافي قلنا نتعاونوا نصايبوا شي بارك بيناتنا وراسنا، صافي وبدات الفكره من هنايا. انا راه جيت يقول لك هاد الدراري هاد الدري هذا واحد من الناس اللي طلعوا النيفو بزاف في هاد السبور. السلام عليكم. يقول لكم شنو كاين في هاد السبور بصح. الصراحه هاد السبور بدل بزاف ديال الحوايج في حياتنا وتعلمنا بها بزاف ديال الحوايج، وتعرفنا بزاف ديال الاصدقاء من جميع البلدان ديال المغرب. في الرياضه ديما كاين الجديد، يعني تقدر ما تحبس فوالا ديما كاين الجديد ما كتملش منه، يعني كاينين لي موفمون بزاف، تقدر تخرج موفمون ديالك اوريجينال ديالك وتهضر مع الدراري تدوي معاهم اش بالكم في هاد اللعبه هادي. تقصروا عليها بجوج. السلام عليكم، معكم امين. السلام عليكم، معكم مورو اسماعيل. السلام عليكم، معكم علي اسلام.
من مدينة أكادير. جيت اليوم ترينت مع الدراري في البارك في تمارا وباش نتموتيفا ونحييو هذه الرياضة في المغرب. بديت ستريت وركاوت في بداية 2016 وتعرفت على ستريت وركاوت من خلال خويا واللي كان كيترين في الاول، تلقيت راسي صافي في السبور. جينا اليوم ترينو مع الدراري هنا كما كتشوفوا، داز احسن نهار. كنجيو هنا باش نعاونوا بعضياتنا، شي يكمل الاخر شي يكمل الاخر، كنترينيو كاملين وكل واحد فينا عنده واحد الهدف باغي يوصل ليه، وانا عندي واحد الهدف هو نكون بطل العالم ان شاء الله يا ربي. والهدف ديالي ان شاء الله هو نكون بطل العالم. رغم انها كنعيشوا بزاف ديال الظروف والصعوبات في لي بارك وشحال من حاجه، ولكن صابرين مع هذه الرياضه ونتعاونوا ونتجمعوا كاملين ونتموتيفاو على ستريت وركاوت في المغرب. كما كتشوفوا ما كنلقاوش فين ترينيو، هاد البلايص حنا اللي مقادينهم من راسنا رغم الظروف يعني القاسيه اللي ما كتسمحلكش فين تريني. كنحاولوا نديروا الماكسيموم باش نديروا بزاف ديال الحوايج زوينه ونبعدوا الدراري على البليه، واللهم لك الحمد هادشي اللي دايرينه حنا راضيين به. ولكن خاصنا مره نرجعوا للور شويه وما نبقاوش نشوفوا غير النص الخاوي من الكاس ونشوفوا حتى النص العامر. باش نقدروا نديروا هذا الشيء غادي نمشيو للدار البيضاء مارينا حدا مسجد الحسن الثاني، وبعد العناء الطويل والتشرد ديال الرياضيين في المنطقه العام اللي فات واخيرا بناو لهم منشات ديال التدريب هنا، والدراري ناشطين بالبيان. هاد الوحوش كانوا تيسينوا غير الفرصه باش يتفرقعوا. السلام عليكم الدراري، معكم ادم شكري من مدينه الدار البيضاء. انا كنتريني رياضه ستريت وركاوت، رياضه الشوارع. المهم هاد الرياضه ترينت عن حب، فهمتي، ما بغيتش منها شي حاجه لا فلوس لا والو، كنترينها حيت تعجبني وداك الشيء. هاد الرياضه هادي بديت فيها شي عامين دابا. المهم تنجمعوا حنايا الدراري، ما كنحتاجوش لي صار وداك الشيء، كلشي الحمد لله كاين هنايا. كنترينيو في الزنقه، واخا الدوله ما دعمناش في هاد الشيء ولكن كنترينيو. المهم باش نبعدوا من البليه بشحال من حاجه. أجبل! سير جبد! فوالا! كلين! فوالا! جبد! فوالا! جبد! فوالا! جبد! فوالا! نايس! السلام عليكم، معكم هشام لباني، 21 سنه، هادي 4 سنين وانا كندير رياضه ستريت وركاوت. اللي كيعجبنا في رياضه ستريت وركاوت انك ديما كتحدى راسك، كتحاول توصل لشي ليميت ماشي اي واحد يقدر يوصل ليهم. تبقى ديما مدابز مع الجاذبيه، خصك تشد دي موفمون جداد، كتشوف صاحبك شد موفمون انت كيضرك راسك، كتمشي للدار كتبقى تريني، كتشوف راسك واش توصل حتى لداك غتفوت داك الليميت. وانا اصلا باش عرفت رياضه ستريت وركاوت واحد النهار كنت هابط في الانستغرام بان لي الفيديو ديال اندري لاروسا كيتريني في البحر، تما شتا ديك البلونج شتا ديك الفرونت شو كيلعب 360 فري ستايل، عجبني داكشي قلت علاش انا ما نوليش ندير بحال هكا. اون بليس ستريت وركاوت تقدر ترينيها في اي بلاصه، ما تحتاج لا لاصال لا والو، في مكان الكليكه كتمشي عندهم كترينيو، اي بلاصه في اي بار غادي تبان لك حديده تقدر تريني فيها ستريت وركاوت. ما كيهمناش حنا لاصال ولا فلوس لاصال ولا حتى الدايت، ما دايرينش دايت. هاد الناس مجهدين معلم. دابا مشينا لسلا، الرباط، تمارا وكازا، وشفنا وتعرفنا على مختلف انواع الناس اللي وقعوا في الحب ديال هاد الرياضه، ودوزنا معاهم ساعات عامره بالشغف والعرق والمتعه. ولكن ما خفيه كان اعظم، هادشي اللي شفنا غير الطرف الفوقاني ديال الايسبرغ. الناس بحال هادو كاينين في طنجة، اكادير، قنيطره، فاس وكاع المدن المغربيه، وهادشي ما منحصرش غير في المغرب، هادشي كاين في كاع بقاع العالم. ولكن للاسف الرحله ديالنا غادي تحبس هنا. الا كنتي من بعد الرحله كامله باقي كتظن بلي ستريت وركاوت غير تخربيق وهادشي ماشي مهم ولا غير داخل على الثقافه ديالنا، ممكن يكون عندك الحق. ولكن تفكر بلي الرياضه ما عمر ما كان عندها حدود ثقافيه ولا عرقيه ولا طبقيه،
عمرها كانت وعمرها غتكون حاجه مقرونه بالفلوس والمعدات، واخا تعيا اللوائح ديال النوادي الرياضيه الفخمه والاعلانات ديال المكملات والمضخمات تغوت. الرياضه ليست للجميع، فغيكونوا ديما ناس ما عندهم والو تيغوتوا الرياضه للجميع، وديما الصوت ديالهم هو اللي غادي يعلو، حيتاش الطبيعه البشريه كتغوت معاهم. وتفكر بلي الرياضه هي حاجه قديمه قدم التاريخ ورجل الكهف. قبل التليفونات، قبل التكنولوجيا، قبل الحضاره كانت الرياضه. وتفكر بلي كل مره كتهبط التراكسيون راه كان واحد البطل يوناني قبل آلاف السنين هبط حتى هو وسخن بنفس الحركه قبل ما يدخل يتنافس في الاولمبياد. ومحارب روماني هبط سكواد قبل ما يدخل يتحارب في الكولوسيوم. وكاهن ياباني وقف على يديه وسط الدوجو ديالو وبهر التلاميذ. تفكر بلي ما كتمارسش الرياضه باش تكون رياضي، ولكن باش تكون انسان، باش تكون حر.